هكذا. السلعة الله يبارك. قول له اصبر، قول له. السلام عليكم، مرحبا بكم متتبعين صفحة بازار الأميرات، يحييكم ويرحب بكم. دخلتنا شوية سلعة حبينا ندير لكم عليها الله خفيف، الحالة راها مشكشكة. دخلتنا سلعة الله يبارك. هيا بارطاجونا ال live، طلعونا ال live، مش كيما ال live تاع كيما تاع قبيل. طلعونا ال live مليح، خلونا نعطيكم شوية تاع السلعة. هيا partage، بارطاجونا ال live ال maximum، نعطيكم جديد. شوف جديد ال live، شوف هذيك فيها دايرة، شوف بسم الله ما شاء الله. عطونا رايكم في هذا. هيا طلعونا ال live مليح. كاينه سلعه، كاينه كيما هذه ثاني تاع ولاد صغار، تلبس من 21 حتى 25 ثاني الله يبارك. اش كفاه دايرة فيها les couleurs ثاني الله يبارك. تجي فيها هاد ال noir كيما راكم تشوفوا هكذا، تجي فيها لاستيك تاعها ثاني هنايا. هيا طلعونا بارطاجونا ال live ال maximum. دوكا نقول لكم les prix، كل حاجة ب les prix تاعها. هيا بارطاجونا ال live، فوتونا 50 ولا شحال باه نبداو نقولوا les prix. راهم 34. كاينه بيجاما ثاني تاع نساء ثاني الله يبارك. ها كاينه بيجاما تاع نساء تجي les culottes تاعها ثاني طويلة الله يبارك، مستورة. هذه حاجة في الشباب الله يبارك. هيا بارطاجونا ال live ال maximum، خلونا نبداو نديرو لكم في les prix. كاينه jogging تاع ولاد ثاني هكذا، تجي فيها les couleurs و les tailles ثاني لاكوست ثاني فيها prix ثاني الله يبارك. هيا بارطاجونا ال live مليح برك. كاينه هذه ثاني تلبس حتى 16 سنة كيما هذه. هذه ما حفتح لي هذه. كاينه كيما هذه، كاينه في الديور هكذا، فيها les couleurs ثاني. كاين لاكوست بربوري هكذا. كاينه بيجاما تاع نساء كيما هذه. الكاميرا مانيش مسحها يا سبحان الله، نشوف الكاميرا برك، اسمحوا لنا برك. كاينه كيما هذه هكذا، تجي كيما راكم تشوفوا فيها هكذا. وعليكم السلام ام رؤى. هيا بارطاجونا ال live. كاينه هذه تاع ولاد تلبس من عامين حتى 6 سنين ثاني راه متوفرة. كاينه سجادة ثاني صلايه ثاني راها كاينه، افتحها ادم. عمي خليفة الزين ربي يحفظك ان شاء الله. هذا وتفتح ال live ام رؤى، ما عندوش بزاف، ما تكثرش النذير. كاينه كيما هذه السجادة ثاني الله يبارك. كاين فيزو تاع نساء ثاني، او احكي مليح خلاص ادم خلاص شافوها صراحة صراحة. وين الفيزو هذاك فاه داير، ش هناك فاه داير ثاني الله يبارك. يجو فيه هات الله يحفظك، هات لك ادم. يجو فيه les boutons هنايا ثاني جاي normal عادي. وعليكم السلام اماني ايمان. هيا بارطاجونا ال live مليح، خلونا نبداو نعطوكم السلعة. في كولرات ثانية الله يبارك. ايه شوفوا بعقلنا، شوف يجوا فيه الجيوب هنايا ثاني الله يبارك. شوف الجيوب تاعو كيفاه تجي هنا بال fourrure، يجي فيه خيط ثاني من فوق بلاستيك ثاني الله يبارك. زيد نعت les couleurs ادمع ايه شحال مكتوب فيه، شوف شحال البان شحال مكتوب فيه. ايه مخلطين les modèles روح. كاينين هذا تاع الفوق، هذه من. كاين في ال noir ثاني تاعو. فرقه فرقه هذا. افتح فراقها وشوف لي شحال prix. اسامة البالا هذيك تاع الفيزو بداو فيها برك، تاع الفيزو والسروال. كاين كيما هذه البليغة ثاني الله يبارك، babouche ولا كيفاه ثاني، في couleur ات ثاني الله يبارك، تجيب بال gris وال rose suprême. كاين هكذا ثاني الله يبارك، تجيب les couleurs. تجي هذه ال gris بال beige. كاين بيجامات القطيفة تاع 10 سنين ثاني، كاين في هذا الموديل ثاني هكذا. لو كان نعت لك فوطات وكل حاجة بالسومة تاعها. كاينة في ال gris تاعها ثاني الله يبارك. كيما هذا الموديل يدير ب110، هذا الموديل يدير ب110، يلبس من 36 حتى ل 40، يلبس من 36 حتى ل 41، يدير ب110. كاين هذا deuxième modèle، كاين هذا deuxième modèle ثاني الله يبارك. ايه كاين هذا موديل ثاني الله يبارك، ها في les couleurs تاعو ثاني بسم الله ما شاء الله. كاينه في ال noir هكذا من تحت la semelle تاعها بيضة، كاين في ال rose هكذا ومن تحت بالابيض. هذه دير ب100,000، كيما هذا الموديل يدير ب100,000. كاين هذا الموديل ثاني الله يبارك، شوف من تحت كيف يجي داير. كاين ها مرحبا بك ورود المشاعر، هذا ونبدا ال live ثاني. وعليكم السلام. كاين هذا الموديل شكفاه يجي داير ثاني الله يبارك، ها شكفاه يجي داير ثاني بسم الله ما شاء الله. ها هذا يدير ب110 ثاني. في couleur ات ثاني الله يبارك. ربي يحفظك خويا هشام يرحم والديك. كاين هذا الموديل ثاني الله يبارك ثاني يدير ب110 هكذا. في couleur ات ثاني الله يبارك يدير ب110. كاين هذا تاع الولاد صغار ثاني يدير 35,000 هكذا، 35,000 يجي فيه لاستيكة تاعو ثاني 35,000 ثاني. les couleurs تاعو 35، تجي فيها ال noir، تجي فيها ال rose هكذا 35,000 برك. سما بيجاما دي شحال؟ شكون يفتحها؟ ها رحنا عاتم. كاين فيها les couleurs ثاني الله يبارك، نعتهم. شدهم. كاين بيجاما هكذا بلا capuche تاعها، تلبس من ال M حتى double XL، كيما هذه XL هاي لباسه ثاني الله يبارك. بالقطيفه هنا فيها tissu ربي يبارك. وعليكم السلام يونس انس. فيها الجيوب تاعها ثاني هنايا ثاني الله يبارك. ها بسم الله ما شاء الله شوف دايرة فيها هذو تاعها ثاني ربي يحفظك يوسف. ها يجي فيها سروال تاعها ثاني large الله يبارك، لباس fort يجي large بزاف سروال تاعها حاجة الله يبارك. جو فيها les couleurs، تجي فيها ال bleu nuit، كاين في ال rose، في ال saumon، bleu vert كيما راكم تشوفوا ثاني. فيها prix ثاني راح يكون فيها prix الله يبارك. شحال هذيك كاينه ال survêtement تاع الولاد، شحال هذيك اسامة شحال مكتوب فيها؟ 190. كيما هذيك البيجاما دير ب 190 بصح حاجة في الشباب الله يبارك. كاينه هذه لاكوست تاع الولاد هذه ثانية الله يبارك، جيب سروال تاعها ثاني لاكوست هكذا تجي مكتوبة منها لاكوست، ونجي ثاني كيما هكذا دير 90,000 complet برك. البيجاما دارت ب 190، كيما هكذا دارت 90 الف برك. هذا survêtement ثاني حاجة في الشباب، الله يبارك. هذو راهم زوج فوق واحده. كاينه لاكوست هذه ثاني بربوري ماشي. كاين لاكوست هذه تلبس حتى ل 16 سنه، دارت ب 100,000. هذه كبيرة دير ب 100,000. انت واش رايك يا يوسف؟ في وقت تحراش وقال له عز الدين راه مريقل، عز الدين راه مريقل يا يوسف، شوف روحك انت برك. زيد فتحنا هذه، وش بيه هذا عز الدين؟ وش بيه يوسف عز الدين؟ تحوسو يموت هو. كي تعود جاي عيط باه نجيبو الخمار. والرجاله راهم ما يخافوش من السلعة الرجاله. ولا شنو يا نذير؟ ايه كاينه هذه ثانية الله يبارك. كاينه هذه حاجة fort الله يبارك، فيها les couleurs تاعها، فيها ال grenat، فيها الزرقاء، فيها ال noir، فيها gris، فيها couleur ات الله يبارك. دارت ب 80,000، تلبس من العام حتى ل 6 سنين. دارت ب 80,000 هذه. زيدنا هذه يا عز الدين. يوسف منين يخاف يا اسامة؟ السلعة. يوسف منين يخاف؟ السلعة. بالك راكم تظلموا فيه. كاينه منها. عز الدين صح، يوسف يخاف من السلعة. ها؟ حلبوا لك يا يوسف، حلبوا لك باللي تخاف من السلعة. حلبته. كاين هذا السروال وحده هو. شحال مكتوب تما كاين سروال وحده، هذا يلبس حتى ل 16 سنة، حاجة في الشباب الله يبارك. تاع هذا الوقت فيه les couleurs. يقلب من هيه. كيما هذا يدير 50,000، كيما السروال هكذا يدير 50,000 الله يبارك، يلبس حتى ل 16 سنة. كاينه survêtement هذه تاع ديور ثانية حاجة في الشباب. حتى ال live ماهوش طالع مليح بصح ما عليش. كاينه الديور هذه ثاني بسم الله ما شاء الله، هذه تلبس حتى ل 16 سنة ثاني. دارت 90,000 برك ثاني، 90 برك. ها فيها ال gris فيها ال vert ثاني 90,000 برك. كاين واحد الموديل تاع 100,000 ثاني راه تحت عز الدين، عاود ناعتونا حناني. اسامة وري لي البيجامه هذه. اسامة وري لي البيجامه هذه. يا روح حتى زعما تحشموها ما نعرفش. ال survêt تاع ولاد كاين 90، كاين 80، كاين ب 100، كاين les modèles كامل. كاين موديلات الله يبارك، كاين حتى تاع عام كيما هذه دير ب 100,000، تلبس 16 سنة. شفا دايرة الله يبارك. لاكوست والحقره، لاكوست تمساح تجي مكتوب فيها لاكوست هنايا ثاني الله يبارك. زكي الزين، زكي خويا ربي يحفظك ان شاء الله. كيما هذه دارت ب 100,000 ثاني الله يبارك، فيها les couleurs بسم الله ما شاء الله. كاينه بيجاما هذه ثاني تاع نساء، ها ثاني حاجة في الشباب. Liquette tricot تاعها يجي liquette طويل بالسروال تاعها، وباينه تجي فيها les couleurs. شحال دارت؟ 195. هذه دارت ب 190، هذه دارت ب 190 ثانية الله يبارك، دارت ب 190. زيد ها السروال تاع البيجاما تاعها ثاني عريض الله يبارك. هذه 80,000، ها هذه كيما هذه تاع 80,000، تلبس عام ثاني الله يبارك، دير ب 80,000 مع السروال تاعها ثاني فيها les couleurs. كاين tapis couloir تاع 3 مواتر ثاني راه متوفر، يدير ب 170,000 راه كاين. اللي كتتحوس على الفط راهم كاينين ثاني ب les couleurs، كاين من 20 حتى تاع الحمام تاع 110 120 ثاني راهم متوفرين. كاين تاع 25، كاين ام شعيب مرحبا بك. كاين كيما هذه دير 65 عزدينا ارواح خويا الله يحفظك. كاين كيما هذه دير 65، افتح هذه كيما هذه دير 65، ها. الله يبارك. ثاني فيها les couleurs وفيها couleur ات ثاني، الله يبارك. ها فيها couleur ات، بسم الله ما شاء الله. ثاني كاين هذا couleur منا هكذا ثاني 65. الزربية هذو نهار ان شاء الله كاينة كيما هذو يديروا ب110. كاينة هذه ثاني دير ب100,000. كاين هذه تاع 75 تاع حمام، هذو كبار. كاينة هذه ثاني 75,000. كاينين هذو اللي يجوا في السلة تاع 25 و20، راهم كاينين ثاني متوفرين. كاين تاع الوجه ثاني، كاين كيما تاع 45، كاين كيما تاع العرايس هكذا 50,000. كاينه كيما هذو تاع 50,000 ب les couleurs تاعهم ثاني، وتجي فيهم الدونتيل ثاني، الله يبارك، فيهم couleur ات بسم الله ما شاء الله. كاين هكذا ثاني تاع 45,000 ثاني متوفرين. كاين كيما هذو تاع الوجه، هذو اللي نعتو فيهم، كيما هذو تاع 35,000 تاع الهند، هذو كيما هذو حاجة مليحة الله يبارك. كاين هذو ثاني تاع 45,000، تاع 40,000، هذا 40,000 برك ثاني راهم متوفرين. كاين كيما هذه تاع 25 ثاني راها كاينه 25,000 برك. جيب les couleurs تاعها ثاني. وربي يحفظكم، ليلة سعيدة، تصبحون على خير.